الجالية الجزائرية قدمت النفس والنفيس منذ حرب التحرير الوطني، وساهمت في الوقوف ضد مخططات العشرية الدموية، فليس هكذا نجازيها يا يحيى. هكذا رد محافظ الأفلان في باريس الطبيب آدم بن أحمد. رئيس حزب كبير يروح يقول لك اوني با لوايو، الولاء حنا اوني با لوايو. مين كانت الجزائر في ديسيني نوار، العشريه السوداء؟ شكون كان يمانيفيستي هنايا؟ شكون كان في الشاشات تاع التلفزيون الفرنسيه العربيه CNN؟ اليوم كاين جوجل اكسيتيرا، رونتري دي مو كلي فيغي. شكون كان يدافع على الجزائر؟ شكون كان يروح للشاربون للفحم كما اون دي؟ الجزيره الجزائريه. الرجل الذي يمارس الجراحه والسياسه بحكم انه طبيب جراح ورئيس جمعيه الفرنسيين من اصول جزائريه، شدد على دور الجاليه الجزائريه التي يفوق عددها 7 ملايين، معظمهم يعيشون في فرنسا. نيبا 7 ملايين تاع جزائريين اللي عايشين في الخارج، وبيان سور اكثر من 85% عايشه في فرنسا. اللي با لويال دو موند. سقسي سلال عبد الملك سلال من جا الميزون دو لا شيمي بور الاخر، من شاف ميزون دو لا شيمي كي دون الكارتي لو بلو يو بي دو باري بور ليليكسيون تاع البريزيدون دو لا ريبوبليك، من دخل لقى la jeunesse, 20 ans, 22 ans, كلهم بلي شارب un samedi venir pour applaudir pour dire on est avec l'Algérie. الناس هادو ما زادت في الجزائر، ولكن غير تهضر لها على الجزائر يخرجوا في لي شانزليزي اكسترا. البارح الجزائريين كانوا هنايا واقفين مع الثوره الجزائريه من اجل الاستقلال. اليوم الجزائريين هنا اللي راهم متخصصين في كل الميادين واقفين الجزائر باش تكون الجزائر pas mais pays développé, et on a les moyens, on a les moyens d'arriver. Donc il suffit de nous appeler, de faire un appel, et là on répondra tous présents. تحية الجزائر. حنا المفخرة تاعنا c'est que quand on ouvre la télé, on voit l'Algérie aujourd'hui a lancé satellite par ses propres moyens. الوقت ليس في صالح الجزائريين في الداخل والخارج للتقاذف بالعبارات المسيئة، ولكنه وقت للدخول في الصف أمام تحديات اقتصادية وسياسية وحدود يحاك لها. فتحي شفيق المحنط للشروق نيوز، العاصمة الفرنسية باريس.